السلام عليكم. نكمل السلسلة ديال حساب النهايات. وصلنا للمثال رقم 5 اللي فيه مثال ثاني من حساب نهاية دلالة جذرية. نشوفوا هاد النهاية اللي مكتوبة بالأصفر على اليسار ديالي. دونك ليميت إكس إلى بلس انفيني جذر مربع إكس أس 2 زائد 1 ناقص 2 إكس. دونك أنا في الحساب المباشر نتحصلوا على بلس لانفيني موان لانفيني اللي كيمثل شكل غير محدد. دونك انا الهدف ديالنا هنا هو ازاله الشكل غير محدد، وكنا خدمنا بحال هادو في المثال السابق. دونك غنشوفوا الطريقه ديال التعميل. شنو تعطينا الطريقه ديال التعميل هنا؟ تساوي لا ليميت اكس او الى بلس انفيني جذر مربع اكس اس 2. غنعمل بالجذر باكس اس 2 داخل الجذر المربع، دي اول خطوه هنا، التعميل باكس اس 2 داخل الجذر المربع. دونك يبقى ليها واحد زائد واحد على اكس اس 2 مزيان ناقص 2 اكس تساوي لا ليميت اكس او الى بلس انفيني. دونك غنفرق الجذر المربع، يعني ندير العملية على الجذر المربع. كنعرفو ان جذر مربع ا ضرب بي هو جذر مربع ا ضرب جذر مربع بي في الحالة فاش كيكون ا و بي موجبين. دونك هنا هي جذر مربع اكس أس 2 ضرب جذر مربع واحد زائد واحد على اكس أس 2 ناقص 2 اكس دائما كتبقى عندي في الأخير تساوي. كنعرفو ولا درتها في المثال السابق أن جذر مربع اكس أس 2 غتعطينا القيمة المطلقة ل x، وبما أن هنا x يؤول إلى بلس انفيني إذا فهو يأخذ قيما موجبة، يعني قيما أكبر فأكبر وموجبة. بما أن القيمة المطلقة ل x في الحالة غتساوي x نيت. بما أن نقدر هنا نديرها مباشرة، ولكن كما قلنا ديما ترد البال، راه كاينين حالات مثلا يكون عندي x يؤول إلى موال لانفيني، يكون عندي x يؤول إلى موال لانفيني، هاد القيمة المطلقة ل x غتولي كتساوي شحال؟ ناقص x. ردوا البال، داكشي دابا خصني ديما نرد البال هاد المسائل هادو منزربش. انا نقدر نديرها مباشره هنا كنشرح هنا. دونك غادي ندير هنا مباشره اكس مزيان. دونك اخر خطوه هنا هي التعميل، جا الدور ديال التعميل يعني ديال التعبير كامل. دونك هنا دابا غادي نعملو باكس. دونك غنميل اكس الى بلس انفيني غنعمل باكس. دونك يبقى لي هنا جذر مربع واحد زائد واحد على اكس أس 2 ناقص 2 مزيان. دونك التعميل راه واضح، هو اكس في هاد الطرف هذا وانا عندي فيه اكس، دونك غنعمل باكس في الاخير مزيان. دابا نشوفو هنا واش تمت فعلا ازالة الشكل غير محدد. شوفوا دونك هنا متعطينا نهاية مرجعية راه باينين، هادي ستؤول إلى الصفر. بمعنى هذا كامل التعبير هذا. شوف فاش كنبدا كنحسب لكلشي، يعني أي تعبير عندي فيه إكس هنا كنعطيه إلى ماذا سيؤول، ماشي كنعطيها مثلا لواحد التعبير والتعبير الآخر كنخلي فيه إكس. هذا من الأخطاء اللي كيديرو التلامذة. دونك هاد التعبير هذا كامل اللي داخل المعقوفات سيؤول إلى جذر مربع واحد زائد صفر ناقص 2. بمعنى آخر غنلقى في الأخير واحد ناقص جوج اللي هي في الأخير ناقص واحد. بمعنى ما بداخل المعقوفات سيؤول كامل، يعني عندما إكس سيؤول إلى بلس انفيني سيؤول إلى هو ناقص واحد، و إكس ستؤول إلى بلس انفيني. بمعنى هذا كامل النهاية تعطينا في الأخير موان انفيني. غادي نديرو تحليل هنا باش تكون المسائل مزيانة. دونك التحليل هنا لأن لا ليميت إكس تؤول إلى بلس انفيني ديال إكس تعطينا بلس انفيني، هادي باينة. ولا ليميت إكس تؤول إلى بلس انفيني ديال جذر مربع واحد زائد واحد على إكس أس 2 ناقص 2 ستؤول إلى ناقص واحد. وكعملية راه كنعرفوها، يعني عندي تعبير يؤول إلى بلس انفيني كنضربو في عدد سالب، دونك كتعطينا ديك العملية موال انفيني. هنا معناش فيه مشكل. دابا ردوا البال، هذا تقريبا مثال كيشبه المثال اللي كنا درنا في المثال السابق. دابا غادي نعطي نفس العملية تقريبا أو نفس النهاية مع تغيير بسيط. بلاصة هاد اثنان اللي عندي هنا، غادي ندير هنا واحد. نشوفو الطريقة دابا ديال التعميل شنو غتعطينا. الطريقة ديال التعميل
دونك انا دابا نحاول شويه نختصر مباشره، لان درنا الطريقه ديال التعميل شرحتها بحال هنا. غنعمل بإكس أس 2 داخل جذر مربع، في الأخير غنلقى أن هي إكس جذر مربع واحد زائد واحد على إكس أس 2 ناقص إكس. غنكمل التعميل ديالي، إكس أو إلى بلوس انفيني إكس عامل. دونك شنو يبقى عندي هنا؟ جذر مربع واحد زائد واحد على إكس أس 2 ناقص واحد. دونك أنا ساليت التعميل، غنراجع التعميل بشوية عليك راه تفهم. المهم باش نكتر شوية، غنشوفو دابا هل تمت إزالة الشكل غير محدد. نشوفو دابا هاد النهاية دابا صافي راه سالينا التعميل ديالها تساوي. شوفوا دابا هذا إن مدى سيؤول إلى الصفر، غير هذه ستؤول إلى الصفر، بمعنى التعبير كامل اللي داخل المعقوفة سيؤول إلى جذر مربع، سيؤول إلى جذر مربع واحد زائد الصفر ناقص واحد، وهذا في الأخير كيعطينا شحال؟ صفر. أي أن التعبير اللي داخل المعقوفة سيؤول يعني كامل سيؤول إلى الصفر، وعندي إكس يؤول إلى بلوس انفيني، يعني كعملية هذه مالا العملية منقدرش نحددها، يعني هذا شكل غير محدد، بحال قلنا نلقاو بلوس انفيني ضرب صفر، هذا شكل غير محدد. يعني إلا رديتو البال نفس تقريبا نفس العملية بحال، ولكن هنا جيت ندير التعمير في هذه الثانية هذه، ومع ذلك بقى عندي شكل غير محدد. نشوفو دابا علاش، الفرق فين كاين. باش كنعرف ان من الاول راه يكون عندي التعميل، مثلا باش كنعرف ان التعميل غادي ينفعني، كنشوفو هاد المعاملات، المعامل اللي عندي هنا اثنان، وهاد المعامل اللي عندي هنا واحد، وكنشوفو هاد المعامل عاوتاني، يعني كنقارنو هادو كاملين. عندي هنا واحد وعندي هنا اثنان. اش كنقول؟ كندير الجذر المربع ديال هادو وجذر المربع ديال هادو، كنقارنوهم، هادو مختلفين وهادو متساويين. الا كانوا مختلفين، هاد الجذر المربع ديال هاد المعامل الا كان يخالف هاد المعامل الثاني، كنديرو الطريقه ديال التعميل. من الاول كنديرو التعميل، عندي جذر المربع ديال هاد المعامل، يعني المعامل ديال اكس اس 2، هنا عندي جذر المربع ديالو كيساوي هاد المعامل ديال هذا. دونك هنا اش كنقولو في الحاله هادي؟ كنبداو ديما بالضرب في المرافق. باش كنقول الضرب في المرافق راه يقدر يتبع التعميل، يعني كنديرو الضرب في المرافق ثم التعميل ثم الاختزال ثم ازاله داك الشكل غير محدد. دونك عندنا فين كاينه ندخل فكره هكا كيالو. دونك نعاودو نحسبو هاد النهايه الثانيه بتوظيف الضرب في المرافق من الاول. دونك لا ليميت اكس الى بلس انفيني، دونك غادي نضربو في المرافق ديال هاد التعبير هذا اللي هو جذر اكس اس 2 زائد واحد ناقص اكس، غادي نضرب في المرافق في البسط وفي المقام. دونك المرافق ديال هذا هو التعبير اللي هو جذر مربع إكس أس 2 زائد واحد بلاصة هاد ناقص هنا كنردوها زائد. مزيان، المرافق دا كتعرفوني. دونك عندنا جذر مربع إكس أس 2 كما هو كنكتبو عاوتاني حتى في المقام زائد إكس. مزيان، يعني هادو فعلا هادو نهايتين الحساب ديالهم متساوي، لأن هادو تعبيرين متساويين عندي في هاد الحالة هادي، ضربت وقسمت على نفس التعبير. مزيان، علاش كنضربو في هاد البسط، علاش كنضربو في هاد المرافق في البسط وفي المقام؟ باش نديرو واحد العملية ديال النشر، العملية ديال النشر اللي غتبسط لي الحساب. دونك الكمالة هي أنني غندير هنا متطابقة عامة، يعني النشر بتضيف متطابقة عامة. دونك هنا متطابقة عامة اللي غادي نوظف هي ديك أ ناقص بي عامل أ زائد بي. دونك شحال كتعطينا هادي في النشر ديالها؟ هي أ أس 2 ناقص بي أس 2. دونك هي اللي غادي ندير هنا تساوي لا ليميت إكس أو إلى بلوس انفيني، دونك هي جذر مربع إكس أس 2 زائد واحد الكل أس 2 ناقص إكس أس 2. المقام غنخليه كما هو. مزيان، كنعرفو هنا أن المربع ديال جذر المربع ديال واحد التعبير كيعطينا هداك التعبير نيت. دونك أنا في الحالة هادي غادي نمسح هادي باش نختصر شوية. دونك جذر مربع مع أو كاري يمشي مزيان، ونزيد نبسط أكتر. إكس أس 2 مع ناقص إكس أس 2 المجموع ديالهم غادي يعطينا الصفر، يعني نقدر نضرب على هادو في الأخير غنتحصل على النهاية. نعاود نكتبها باش تبان كتر. لا ليميت إكس أول إلى بلوس انفيني ديال واحد على جذر مربع إكس أس 2 زائد واحد
زائد إكس. دابا هنا صافي راه مشى الشكل غير محدد، لأن هنا في الحساب ديال هادي غنلقاو فيها صفر. غادي نديرو التعليل، لأن لا ليميت إكس يؤول إلى بلس لانفيني ديال جذر مربع إكس أس 2 زائد واحد زائد إكس تساوي بلس لانفيني. وكنعرفو كذلك أن لا ليميت عندما إكس يؤول إلى بلس لانفيني ديال واحد على إكس كتعطينا صفر، بمعنى ديما واحد على واحد التعبير يؤول إلى بلس لانفيني، لأن عندي هنا واحد على واحد التعبير مالو يؤول إلى بلس لانفيني، يعني واحد على أي تعبير يؤول إلى بلس لانفيني كيعطينا صفر. دونك هذا تعليل مناسب. يعني دابا الفكرة راه واضحة. شوف مثلا دابا إلا درت نهاية مثلا لا ليميت إكس يؤول إلى بلس لانفيني ديال جذر مربع 3 إكس أس 2 زائد إكس ناقص 4. دابا درت أنا أمثلة بساط باش تعرف الطريقة. ناقص مثلا جوج إكس زائد 7. دونك هاد النوع ديال النهايات خصكم تعرفو تحسبوه دابا. دونك انطلاقا من النهاية دابا اللي عطيت، اش من طريقة غادي نوظف؟ واش غنبدا بالتعميل ولا ندير الضرب نبدا بالضرب في المرافق؟ لأن راه كتنفع هاد الطريقة، كتنفع. بحال دابا هادي مثلا اش قلنا غادي نشوفو المعامل ديال الحد الأول ديال هادي، وغادي نشوفو المعامل ديال هادي. هاد التلاتة هادا غادي ندير ليه الجذر ديالو مختلفين. قلنا إلا كانوا مختلفين بمعنى غادي ندير اش من طريقة ديال التعميل. نبدا بها هي الأولى، غتجيني ساهلة. اللهم نبدا بالتعميل من الأول وتخرج لي مباشرة، ولا نبقى نمشي نضيع الوقت في الضرب في المرافق ونقدر نزيد عليها بزاف. ماشي معايش تلقاها الضرب في المرافق كتعطيك النتيجة في الأخير، غير هو كتكون العملية طويلة بزاف. نعطي مثلا شي وحدة أخرى. لا ليميت إكس يؤول إلى بلس انفيني جذر مربع مثلا إكس أس 2 نبدل شوية مثلا 4 إكس أس 2 زائد 5 إكس مثلا ناقص جوج مثلا ناقص. نعطي شي وحدة مثلا اللي كتكون فيها الحالة ديال سميتو دونك 2 إكس مثلا نيت ناقص 8. دونك إلا جينا نشوفو هاد النهاية عاوتاني غادي نشوفو هاد المعامل هذا ديال الحد الأول ديال هذا أكبر ديال هاد الحدودية، ونشوفو هاد المعامل. هنا كنديرو هذا ديما اللي يطيح عليه الجذر كنحسبو بالجذر ديالو جذر 4 كنقارنو مع هاد جوج. جذر 4 راه هي جوج نيت يعني متساويين. بما أنهم متساويين بمعنى الطريقة اللي غنستعمل هنا هي الضرب في المرافق.